السلام عليكم خاوتنا، كيما عودناكم مش يكون جديد ان شاء الله. رانا نحط لكم، جبنا لكم حاجة ولا اروع تاع العراس هذا، اللي رايحة عروسه، اللي مدي طبق تاع حنة. اوليك ما شاء الله فيه كل شيء، اوليك فيه شمع، فيه سكر قندلي تاعو، فيه المراية، طاسه، فيه الحنة، دي دراجي، فيه كلش. هاوليك les gants، يعني ما شاء الله. هذا هكذا كاشتي ديه العروسه، ربي يبارك. هاي فيه كامل les modèles. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنه. طبق معنى الكلمه، ها فيه الحويك ثاني معاه، يعني ربي يبارك ما شاء الله، معمر من كلش. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. عندنا هذا الموديل معمر، عندنا هكذا ثاني فيه السرابه تاوعو. هاوليك موديل يعني معمر. مش هذا الموديل شحال دار معمر هكذا؟ هذاك 400,000. دار 400. هذا الموديل دار 400، معمر من كلش. هذا تديه كيما راهو هكا للعروسه دار 400,000. وعند مرحبا بك عاود الزواج يا خويا، دير courage. عندنا هذا الموديل هكذا فيه سرابه ثاني تاع 70,000. عندنا هذا ثاني ما شاء الله تاع، افتح لي خويا رضوان يشوفوا واش عندك les modèles. هذا شجرة تاع كراسة. هاي والله هذا فيه كلش، سما هذا كامل قش تاع عروسه هذا. ما عندك هذا ثاني شباب، ثاني كبير تاع couvre-lit، هذا ثاني ما شاء الله. هذا الموديل ثاني شباب. الله يبارك، يعني كاين les modèles. عندنا جوج هذو تاع 10,000، زدنا جبنا لكم خاوتيه، زادوا دخلوا les couleurs، الله يبارك. وغدوه ان شاء الله مور الجمعة رانا خدامين. عندنا سمو ال bonnet. ال bonnet دخلك les couleurs. والله les couleurs حوسوا عليهم، les couleurs هذوما اللي حوسوا عليه اليوم دخلوا les couleurs مع العشيه. كاين دخلت في ال simple هذا ال motif. les couleurs كامل الله يبارك. عندك les couleurs الاخرين. Les couleurs كامل شابين يعني. هذا ال motif. هذا ما شاء الله. زيد ورينا السربيته واش دخلك جديد. وليت les couleurs تاعو. les couleurs كامل ربي يبارك ما شاء الله. زيد. 20,000 هذا. 20,000، اي الله يبارك. زيد وري لي واش عندك les modèles، وري لهم سربيته واش دخلك les modèles. عندنا سربيته ولا اروع، سربيته سومه يعني ما شاء الله. بال moyen ما دار الصغير. نبداو بك الصغيرة هذه، ان شاء الله يبارك، شابه خويا، خشينه هذه. ما نشوفوا qualité تاعها من تبان، هاي لك في الثقيل تنشف هذه وما طلقش هذه شابه بزاف، qualité تاعها ما شاء الله. هذه في ال moyen دير 80. 80 في هذه. هذه ال moyen. صح خشينه ربي يبارك ما شاء الله. عندي زيد. كبيرة تاعها. عندك ثاني كبيرة، روح وري لي وري الكبيرة تاعها شوفوها. هاي كبيرة تاعها. ايه كبيرة هذه ما شاء الله. même هذه في الخشينه ثانية. هذه 130. 130,000 الله يبارك. même فيها واحد des couleurs يعني ما شاء الله. هذه يجوا للحانوت ويخيروا. نزيد لك الاخر نكمل عليه. وري لي واش عندك ثاني les modèles. الصغيرة تاعها. الصغيرة تاعها هذه ثاني شابه هذه. 40,000. 40,000 صعب مليحة هذه، خشينه خاوتي. هذه كي تجوا تعرفوا واش معناتها سربيتها 40,000، يعني الله يبارك ما شاء الله. و les couleurs هاملك فيها كامل les couleurs، les couleurs تاعها كامل foncé، يعني ما شاء الله les couleurs ربي يبارك. زيد واش عندنا موديل ثاني واحد اخر جبناه. هذه ثاني مليحة هذه. هذه شوف في ال large. هذه واش فيها les couleurs؟ فيها غير هكا couleur وحده هذه دخلتنا، هذه couleur وحده. هاي شو الله يبارك شحال كبيرة هذه صاحبي، couvre ta place الله يبارك. يعني شحال سومه؟ 120,000 ما شاء الله سومه، يعني ما شاء الله. فيها بصح عندنا couleur وحده، يعني ربي يبارك. même qualité تاعها خشينه ما شاء الله، دارت 120,000. زيد وري لي فوطه كبيرة وصغيره. عندنا هذا الموديل ثاني. هذه الصغيرة. هذه هاي لك تاع عرايس. هذه شوف. هذا الموديل تاع عرايس، يعني ما شاء الله. هذه صغيرة وفيها كبيرة تاعها ثاني. شو الله même كبيرة تاعها وافيه شوف. كبيرة تاعها ثاني كبيرة، يعني الله يبارك ما شاء الله. شحال هادو الزوج؟ 190. 190,000. وري لي واش فيها les couleurs يشوفوا كيما هنا هكا، وري لي les couleurs تاعها. عندك فيها ال rose هكذا. فيها ال rose. فيها ال rose foncé، فيها الموف. الله يبارك، فيها les couleurs كامل ما شاء الله تاع 190,000. même كبيرة ثانية. وفيها ال blanc. هذه ال blanc تاع عروسه هذه، يعني ربي فيها يبارك الباج ما شاء هذه الله. يعني. عندنا les modèles في السربيته، يعني عندنا ربي يبارك ما شاء الله. تاع 190. وري لي الدرا هذاك يشوفوه. هذه الدرا. الدرا هذا باش تاع 320، الدرا importation هذا. هذا فيه هذا qualité فيتنام، هذا حاجة شابه بزاف في الانيوز. هذا في المرد وكاين ال simple تاعهم مش كاين. les couleurs وري واش فيه les couleurs، باش دخلوا les couleurs جدد. ال vert هكذا. les couleurs يعني تاعو كامل ما شاء الله ربي يبارك. زيد. يجي فيه ال rose هكذا كيفاش يجي الاخر تاعو. الله يبارك، يعني ربي يبارك ما شاء الله. يجي فيه ثاني ال gris هكذا، gris بال jaune. هذا في المرد. les couleurs. ال simple هذا. simple عندك ثاني les couleurs كامل شابين ربي يبارك ما شاء الله. ال simple. توصيل كاين 58 ولاية، كاين توصيل. نعم الله يبارك، يعني qualité تاعو بزاف شابه. زيد وري لي الدرا هذاك يعني 6 pièces هذا تاع 140 في les couleurs تاعو. وري لي هذا الموديل. عندنا هذا الموديل ثاني تاع 140 في six pièces، ثاني حاجة شابه ثاني، ماشي قماش وشباب ما يحولش، فيها ربع مخايد la housse والدرا. Les couleurs واش فيه صاحبي؟ وهذا 6 pièces. 6 pièces. وري لي les couleurs واش دخلوا فيه، وري لي les couleurs كامل تاعو، حط لي كامل les couleurs تاعو شوفهم. الله يبارك les couleurs كاع، الله يبارك، يعني ما شاء الله. في بزاف. les couleurs شابين بزاف. هادو يجوا للحانوت ويخيروا باذن الله. غدوه مور الجمعة رانا فاتحين، انا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. الله يبارك ما شاء الله les couleurs، ربي يبارك. زيد وري لي واش عندنا. عندنا هذه ثاني chemin de table، هذه تاع 80,000 3 pièces. هاي اللي كاين هكذا في هذا الموديل، كاين les modèles عندنا، يعني الله يبارك ما شاء الله. عندنا هذا ال nappe ثاني 60,000 تاع طابله، هذا ثاني ربي يبارك ما شاء الله، هاوليك 60,000، يعني الله يبارك. هاي ليك طابله 60,000. كاين هذا ال modèle chemin de table كبيرة هكا 70,000. كاين الصغيرة هذه تاع 60,000. باقينا غير ال rose، هذه الصغيرة وكبيره باقي لنا في البيض. les couettes ثاني زدنا جبنا لكم واحد les couleurs، يعني ما شاء الله ربي يبارك ما شاء الله. شهره تاع 110,000. كاين les couleurs، هاي ليك معمره فيها les couleurs بزاف شابين، هايك ما شاء الله درت 110,000. Même les panneaux، عندنا les panneaux تاعها. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. ورينا واش عندك تما. عندنا هذا الموديل ثاني تاع سربيته، ثاني سربيته، يعني ما شاء الله ربي يبارك. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face بلديه تاع العرايس. هذه ثانية هاي ليك شابه في ال simple هذه، يعني ما شاء الله. عم les couleurs تاعها واش فيها؟ فيها الدونتيل من تحت هنا. ايه فيها الدونتيل هذا. هذه 230 هاي لك. 630,000 ما شاء الله، هاي 630,000 ربي يبارك ما شاء الله. شو les modèles فيها، les motifs، les couleurs تاعها كامل شابين، يعني الله يبارك ما شاء الله. كاين هذا الموديل. مرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. عندنا السربيته تاع 20,000 هذه ثاني، ورينا السربيته تاع 20,000 هذه تاع دايما تاع 20,000، يعني مليحة هذه تاع دايما للدار، هايلة ما شاء الله. هاي الكبيرة 20,000، 6 ب 120,000. ما تنساوش دعمونا بال partage، هذه حاجة باينة ال partage باذن الله. واللي partager واش نعطوا لها ال live تاعنا هذا؟ نعطوا لهم سربيته. اللي تبارطاجينا ال live تاعنا هذا عندها سربيته من هذا الموديل، كبيرة واحدة صغيرة واحدة كبيرة باذن الله. هذا الموديل عندها واحدة من هذه، تجي تخير couleur اللي عجبتها. اللي بارطاجينا live هذا طلعنا live عندها سربيتها من هذه، واحدة كبيرة واحدة صغيرة. زيد واش عندنا تما؟ Couettes، عندنا ثاني couettes، ربي يبارك ما شاء الله. زدنا جبنا لكم les couleurs تاعها هذه اليوم باذن الله دخلت les couleurs تاعها تاع 320. هذه عجبتهم، هذه شابه هذه. ومرحبا بكم خاوتي، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. وغدوه باذن الله مور الجمعة رانا فاتحين باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.